ادخل. صباح الخير حنونتي. صباح الخير دادا. راح السطر شوية عليك. شوية دادا، مازال عندي les nausées وخطرات على خطرات نحب نرد. C'est normal، ما تقلقيش روحك، هذا من الوحم. وشنو لازم تاكلي مليح. دوكا يعطيك الصحة دادا، سلكتيني هذيك البلاصة وين كان خاطفني. انساي انساي ونحي كل شيء من راسك، صح؟ حتى انا ما على باليش واش صرا وما على باليش واش نقول لك يا بنتي. شنو كي يجي يفهمنا كل شيء ويطلب منك السماح، parce que اللي دارو ماشي ساهل، وانتي بالك تسكتي له. هيا خلينا منه، خلينا منه هذاك، دركا نخمو فيه وليدو. بالك طفله؟ لا لا، ان شاء الله، ان شاء الله ولد. façon انا طفله ولد ما يهمنيش، كيف كيف. المهم ان شاء الله تولدي وتنوضي بالصحة ان شاء الله، من بعد كلشي سهل. شنو لازم تاكلي مليح. انا نخليك ماما. انا حبيت نقول لك بلي ما تقلقيش كاع على ماماك، دوك راح نشوفها ونطلب منها السماح، ونوعدك بلي كلشي نرجعو كيما كان في الاول. ها؟ يعطيك الصحة دادا. لا مزيان حبيبتي، تقدري تتكلي عليا. هاي باي. الكذبة كبرت بزاف. طاطا نبيلة ما تستاهلش.